عشان طبقة البيض بالشمال ب 4000 وهنا ب 7000. والله أثر نعم بشكل ملحوظ بالآونة الأخيرة، تقريبا بس بمحافظة نينوى، لأن بقية المحافظات اللي يعني جاي نشوفه المحافظات الشمالية، المحافظات الجنوبية، أسعارهم ثابتة، ماكو أي قلق بالنسبة للمواطن من ناحية الأسعار. المحافظة الوحيدة اللي بها الأسعار متذبذبة إن كان بيض أو إن كان لحوم، نفس المشاكل اللي نعاني منها ويعاني منها كثير من المواطنين. احنا نطالب الحكومة بأن يفتحون الاستيراد. اليوم طبقة البيض 6000 7000 دينار حقه، المواطن الفقير هو يشتغل له يوميا ب 10000 دينار، يعني 7000 يشتري ايش ظلوا؟ اذا صار عنده مريض ما راح يقدر كل شيء يسوي. فنطالب يفتحون خاصة هاي السيطرة مال سبهان او سيطرة السد، ايه فنطالب عشان طبقة البيض بالشمال ب 4000 وهنا ب 7000، ونحن نفس الدولة، هنا ب 7000 وغادي ب 4000. فنطالب اخي ما يخلوا الطب البضاعة ما الطب، فنطالب يفتحون حتى الاستيراد. المحلي ما يسد، المحلي ما يسد. هسه احنا تقول اكو محلي بس ما يسد.